السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله ما راحش ندير وصفه، اليوم راح نبارطاجي معكم واحد la soirée حضرتها وكانت idée شابه بزاف، كانت تدور في الانستغرام، في التيك توك، حفلات تاع البيجامات. مع الاول جاتني bizarre ومن بعد genre عجبتني l'idée، défouler شويه، تنحي على خاطرك و voilà. هنايا كنا كل وحده تلبس البيجاما، يعني اي couleur تحبو وتجيب وش عندها. المهم كل وحده فينا وش جابت، كل وحده تجيب يعني تجيب العفايس هكا، شوية pistache، شوية جوز، شويه، المهم تجيب على حسب le thème تاع البيجاما تاعها، على حسب la couleur تاع البيجاما تاعها. هنا كيما راكم تشوفوا كانوا des couleurs ما شاء الله بزاف شابين. هنا رانا نحضروا، رانا نوجدوا كل وحده واش جابت، ومن بعد بدينا هكا نحطوا في les plateaux كامل. شوفوا اللي عجبني بزاف هاد ال thème ال vert هايل بزاف، ولا هاد la couleur شابه بزاف. voilà هنا شوفوا استفناهم كامل فوق الطابله. درنا ثاني تيراميسو، طاطا يعني كنا عند طاطا نشكرها اللي دارت لنا تيراميسو، هي وبناتها. voilà وهنا شوفوا كل وحده واش جابت، يعني ما شاء الله طابله راهي تشهي كل خير. Les manches عفوا les hamburgers، les mini hamburgers ثاني انا كنت درتهم. voilà هذه هي الطابله تاعنا. وهنايا يعني كل وحده ترفد واش جابت على حسب la couleur تاع البيجاما تاعها ونتصوروا به. هذا مكان يعني باش نديفولو شوية على رواحتينا. درنا des photos. وكانت معنا ثاني الحفافة، كانت عندنا coiffeuse نسرين نشكرها ثاني ماكيتنا كامل. juste يعني سهرة بزاف هايلة بزاف شابة، يعني نحو على خاطرنا هكا مرة على مرة. ومن بعدها في الاخير كامل يعني ما راحش ناكلو هذوك الحلاوي كامل. هنا كنا شربنا لاتاي شوية، انا كليت تيراميسو عجبني بزاف، شوية مكسرات، شربنا لاتاي، كنت بقلاوه، يعني معارك الله يبارك، كل خير كل خير ما شاء الله، يعطيهم كامل الصحة. وهذا مكان طلي. وكانت هذيك التيزانه اللي راكم تشوفوا فيها، تيزانه تاع الكولون مليحة بزاف، راهي بالفا غيتبان لكم، نسيت اسمها. المهم شابه بزاف، كانوا البنات كومونداو منها، راهي ثم في الطابله. وهذا مكان. في الاخير نقول لكم تهلاو في روحتيكم، ان شاء الله كنت خفيفة عليكم. bye bye، الفيديو اخر ان شاء الله.